زياد بكينا بكينا لحد ما حرقت الدمعات العيون يا ابوي. صحيت من حلاوة الروح هالصوت شاليش النحرهم ما يضلون. هاي المقبرة شقضام معزايا والبيهم حمي عيب عيب يبكون نشتاق وصعب يا ناس الفراق الفراق الفراق. حرماتي المشاو ما ظن يردون قضينا ايام حلوه وحلوه الايام الايام الايام. وين اهل المحنه ما يقعدون وين اهلي المحنه ما يقعدون. الحسين ودع خيه قال يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس ترى فراق الاخوه يا ناس خله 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 خصوصا للذي ويايا مثل ظل الفقد مثلك اخو لو ميت احسن لك لان يقضي العمر